بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أحبائي في الله، إن شاء الله النهاردة هتكلم معاكم وهقول لكم رسائل عشان تخليك إن شاء الله دايما مبتسم. الرسالة الأولى: ابتسم، عشان ربنا سبحانه وتعالى وحده مسؤول عنك، مسؤول عن مستقبلك، مسؤول عن ظروفك، مسؤول عن كل أحلامك. ابتسم عشان الابتسامة عبادة، ومن حسن أخلاقك إنك تكون دايما مبتسم. والرسالة التانية: ابتسم عشان الابتسامة هي مفتاح القلوب. الابتسامة ما بتكلفكش حاجة، ولكنها بتعني كتير قوي لكل اللي حواليك. الابتسامة هي جواز السفر لكل القلوب، فخليك دايما مبتسم. ابتسم لأن رزقك مقسوم وقدرك محسوم، وأحوال الدنيا لا تستحق الهموم، لأن أحوال الدنيا لا تدوم. والرسالة الرابعة: ابتسم دايما، فالابتسامة بتطول العمر وبتفتح لك كل الأبواب المغلقة، وبتصنع لك القبول عند الناس قبل ما تناقش حتى أفكارك، وتجعل دايما ملامحك أجمل وأطيب وأرق بابتسامتك. الرسالة الخامسة: الابتسامة رسالة حب وصدق وعنوان ليك عند كل اللي حواليك. الابتسامة لغة رقيقة جدا وزاهية الألوان. الابتسامة بتدخل الفرح والسرور لكل قلب حواليك، وبتسعدك انت نفسك. الابتسامة بتشيل الحقد والحسد والبغض من كل القلوب حواليك. والرسالة السادسة: ان انت لما تكون حزين ابتسم عشان تداري دموعك من شدة الحزن اللي جواك، وعشان ما تظهرش ضعفك أو تشوف الشفقة في عيون اللي حواليك. ابتسم لما حد يسألك عن حالك عشان يحس إن انت بخير. ابتسم وانت بتشارك حد فرحته، حتى لو كان قلبك بيبكي ومعصور من الألم. ابتسم عشان تدي القوة والأمل والتفاؤل لأي شخص انت عارف ان حالته النفسية وحشة. ابتسامتك دي هتفرق معاه كتير، وهتخرجه من حالته النفسية الوحشة، وهيبقى انسان مبتسم وعنده تفاؤل. وانت بابتسامتك ليه ومساعدتك ليه هتخفف كتير عليه بمجرد ابتسامة صغيرة. فخليك دايما مبتسم. ابتسم لما حد يحاول يخفف عنك وانت زعلان. ابتسم حتى وانت زعلان، عشان ما تشيلش عبء اللي انت بتشعر بيه من ألم وحزن للي قدامك عشان تنهي الموقف. فانهي بابتسامة. ودلوقتي حبيبي هقول لكم خواطر جميلة جدا عن الابتسامة. الخاطرة الأولى: ان الابتسامة زي السراج، بتبدد ظلمة الأحزان بنور الأمل. الابتسامة بلسم الروح ودواء الجروح، وهتنور لك كل الدروب، وكمان بتديلك مفتاح كل القلوب عشان يكون شخص يضرب بيه المثل في البشاشة وروح التفاؤل جواك. ابتسم لأن الابتسامة مش معناها إن انت غرقان في السعادة، ولكن الابتسامة معناها ان انت راضي بقضاء الله وقدره. ابتسم، فان الله ما اشقاك الا ليسعدك. ابتسم، لان الله ما اخذ منك الا ليعطيك. ابتسم، لان القادم ان شاء الله اجمل باذن الله. الخاطرة التانية: ان هي لما انت تلاقي احلامك بتفلت من ايديك وانت برضو مبتسم. انت مبتسم عشان ان انت هتقدر ان شاء الله
تعيد بناء اي حاجة بتفلت من ايديك من تاني، وهتقدر. لما تلاقي نفسك انت الوحيد التعيس ما بين ناس حواليك سعيدة، ابتسم، لان مش انت بس الوحيد اللي زعلان او حزين، في غيرك كتير. فقول الحمد لله وابتسم عشان ما تشوفش نظرة الشفقة في عيون حد حواليك. ولما تكون في أضعف حالاتك برضو ابتسم، علشان اللي يشوفك وانت مبتسم هيستمد منك قوة ويعرف انت قد ايه عظيم. لما بتوجعك ضربات عدوك ابتسم، وما توريش حد ضعفك ولا توري حد حزنك وألمك. قابل كل حاجة بتيجي من عند ربنا بابتسامة ورضا عشان ترتاح. لما بتتوالى عليك الأحزان ابتسم، وخليك دايما عارف ان دوام الحال من المحال. ولما حد بيهجرك انت حبيته قوي واديته قلبك، ابتسم، ابتسم قدامه علشان يعرف ان انت لسه قادر تعيش من غيره. ابتسم لان ابتسامتك هي سر الحياة. ابتسم عشان انت تستحق الابتسامة. ايوة، انت تستحق الابتسامة، انها دايما تنور وشك وتنور حياتك وتنور كمان حياة اللي حواليك. ابتسم. سبحان من جعل الابتسامة عبادة، وسبحان من جعل الابتسامة صدقة. الابتسامة هي أفضل حل لجميع مشاكل الإنسان اللي بتقابله، فعشان تقدر تواجهها خليك دايما مبتسم. مش بس كده، انت كمان دور على الناس اللي تخليك دايما مبتسم، لأن الابتسامة دايما بتفتح باب السرور. الابتسامة الدافية هي اللغة العالمية الأولى اللي بيفهمها جميع البشر، حتى مع اختلاف الجنسيات. الابتسامة مش هتكلفك حاجة، ولكن الابتسامة دي هتعود عليك بالخير الوفير. ابتسم لما تحس ان انت مرهق من تعب السنين. ابتسم لأن ابتسامتك هتخفي وراها تجاعيد الأيام، حتى لما الحياة بتصبح لا تطاق. حتى لو شعرت ان الدنيا بقت سجن لأنفاسك، وان اي ساعة بتمر عليك هي مزيد من ألم ووجع، ارسم برضو على وشك الابتسامة. ولو خسرت حاجة اعرف ان انت كسبت حاجات كتير في حياتك. لو فاتك ميعاد اتأكد ان انت ان شاء الله هتلحق ميعاد تاني. مهما كان الألم مرير ومهما كان القادم مجهول، افتح عينيك للأحلام والطموح. بكرة ان شاء الله هيبقى يوم جديد، وانت كمان انسان جديد. ابدأ من جديد، وحفز قلبك انه يشعر بالحياة، ان الحياة جميلة وتستحق ان انت دايما تكون مبتسم. خلي قلبك وروحك يعيشوا بسلام على الدنيا، واعرف ان الابتسامة هي لوحدها اللي هتخرجك من زحمة اليأس ومرارة الايام. احبائي في الله، كده الحمد لله خلصنا موضوعنا النهاردة، ونختم كلامنا بأحب الكلمات إلى الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبائي في الله، ما تنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب للقناة. في رعاية الله وحفظه.